سلام شيرات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا غاي. مرحبا بكم في قناه فاطمه الطبخ واسهل الوصفات. اليوم البنات راح نحضروا مع بعض بسبوسه بدون بيض، تجي شابه بزاف. هاد البسبوسه تجي رائعه وخفيفه وبنينه. نروحوا هنا لطريقه التحضير. حاجه الاولى نحضروا الشربات. واش نحتاج في الشربات؟ 2 كيسان سكر، 2 كيسان سكر. هاد الكاس راح نعبر بيه ونكمل بيه كامل المكونات. نزيد الكاس الثاني هكذا. راح نزيد لهم 1.5 كاس تاع ماء بارد، كاس ونص عند الخط كما راكم تشوفوا. وراح نزيد لهم طرونش تاع الليمون ونديره فوق النار غير يغلي فقط، نطفوا عليه النار. هنا الشربات البنات بعد ما غلات نطفوا عليها ونجو نحضروا البسبوسه تاعنا. نجو هنا لتحضير البسبوسه. واش نحتاج؟ 2 علب ياغورت طبيعي، ونحتاج كاس غير ربع تاع زيت، كاس غير ربع سكر، نص كاس تاع نواه كوكو، ونص كاس تاع جو تاع تشينا، عصير حبه برتقال، مبشور البرتقال، ولافاني، و2 خميره تاع خماره تاع الحلويات، ورشه تاع ملح، و2 كيسان سميد متوسط. السميد متوسط كما راكم تشوفوا، ماشي رطب وماشي غليظ بزاف. نجو هنا نديرو هذوك 2 علب تاع ياغورت طبيعي. نديرو هنايا هادو 2 ياغورت هكذا. هنا ما غاديش نديرو الحليب، غادي نعوضوه بالياغورت طبيعي. بالياغورت طبيعي تجينا شابه. نديرو هادوك كاس غير ربع تاع زيت، كاس غير ربع تاع زيت. نديرو السكر، كاس سكر، ونخلوه الكاس هذا اللي راح نعبرو به السميد. راح ندير هذاك المبشور تاع برتقال، ندير هذاك الجو تاع البرتقال. انا هنا عصرت حبه برتقال كبيره يعني نص كاس. تجينا بنينه البنات صدقوني. عفوا. ندير رشه تاع ملح، ندير لافاني، هادوك 2 لافاني. نتوما ديروا اي لافاني يكون عندكم. انا كان عندي هذا درت هذا. نخلطهم مليح مليح حتى يذوب لنا السكر هكذا. هنا بعد ما خلطت مليح مليح نزيد هذاك نص كاس تاع نواه كوكو نخلطه. هنا البنات بعد ما خلطت كامل المكونات واش راح ندير؟ نديرو الكاس الاول تاع السميد. نتوما الكاس الثاني ما ديروش ديريكت. راح ندير 2 باكي تاع خميره تاع الحلويات هكذا، 2 هكذا، ونخلطهم. والثاني كيما قلت لكم ما نديروش ديريكت، نديروه غير بالعقل. نوريكم الخليط اللي نتحصل عليه. قادر يكون السميد تاعكم غليظ بزاف، قادر شتو النوعيه تاع السميد. اصلا السميد ماهوش يجي نورمال. راح نعمل الكاس الثاني ونديرها معكم تدريجيا. ها البنات الكاس الثاني ما راحش نديره كاع كيما قلت لكم، راح نديره غير بالعقل حتى نتحصل على الخليط اللي نسحقه. ها درته كامل. دوك نوريكم القوام اللي نتحصل عليه. لازم ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش خفيف بزاف. كما راكم تشوفوا البنات هذا هو القوام اللي نتحصل عليه. ما هو خفيف ما هو ثقيل، ما هو خفيف وانا جبت هذا البلا البنات، هذا الكبير كاع. شوفوا دهنته بشويه تاع الزبده هكذا. وراح نفرغ الخليط تاعي ونمشيه. لازم تكون الطبقه رقيقه ما تكونش زعما غليظه، باش كي نعاودو في التالي نشربوها تجينا هذيك هي هكذا. البنات نفرغ كامل الخليط تاعي هنا ونجي نعدله مليح مليح. هنا البنات انا درتها هكذا. نتوما ديروا البلا اللي يكون عندكم، ماشي شرط هذا. هنايا الفوغ انا شعلته من قبل ندخلوها طيب على نار ناقصه، غير نشوفوها طابت حمارت نطفوا عليها ونرجع معكم. كما راكم تشوفوا البنات، شوفوا البسبوسه تاعنا بعد ما طيبناها، شوفوا كيفاش جات حمراء هكذا شابه. دوكا هي سخونه والشربات بارده، راح نسقيها. الشربات لازم تكون بارده هكذا.
وراح نسقيها بها كامل. راح ندير كامل هكا، ديروها هكا مع الاطراف كما راكم تشوفوا، مانيش ندير في الوسط. وهي غادي تمشي كامل هذه الشربات وغادي تتشربها لنا كامل كما هكذا البنات. واش ندير هنايا نخليها كما راهي تشرب ونعاود نرجع معكم. هنا البنات البسبوسه تاعنا بعد ما شربت واش راح نديرها، راح نحاول هكذا باش نشكلها. هذا هي في الاحسن ديروها في بلاكاري باش هكا تقدروا تقطعوها مليح مليح. هذا من نتوما خلوها تشرب مليح مليح، لازم تشرب حتى 2 سوايع، ولا ديروها في الليل وصباح تقطعوها كما راكم تشوفوا البنات. هنايا من قبل لا تقطعوها نسيت ما قلت لكمش نمسحوها هكا بلا جولي ولا بالمربى. انا هنا درت لها تزيين خفيف بلا جولي من الفوق باش ديرنا هذاك اللمعان، وزدت درت لها هكذا نوات كوكو. على قسمتها باش كل زعما مورسو ندير لها شويه نوات كوكو، وراح نوريها لكم في صحن التقديم مع بعض. هاي البنات البسبوسه تاعنا، شوفوا كيفاش معسله مشربه رائعه. شوفوا انتوما ليسونسيال خلوها تشرب زعما بزاف، انا ما خليتهاش شربت مليح مليح، نتوما خلوها تشرب البنات. شوفوا وصفه سهله وتجي بنينه وطريه بدون بيض. تحضروا احلى وصفه اقتصاديه واوميمطو بنينه. شوفوا البنات ليسونسيال البنات، هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم، بسبوسه بدون بيض. نتمنى هذه الوصفه تعجبكم، واذا عجبتكم هذه الوصفه ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات، وان شاء الله في وصفه اخرى. الى اللقاء.